يو واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غندير نشوفوا ال reaction على ال track ديال ديبو بوز. كما كتعرفين راه كاين feat بين بوز و ديب. المهم باقي ما تمسكت ليه. المهم دابا تمسكوا ليه ان شاء الله كاملين، وما تنساوش ديروا abonner و like، دعموا الفيديو. خلينا نبداو. شوفوا الصوت مش مريقل. سير. المهم اخوتي، هنايا ال coffre فيه ما عرفتش الوراق هنايا ديال كي جورنالات. المهم المايك طيح نضرب في الارض، يعني بحال ديك المطرقة ديال تور وداك الشيء، يعني ديك اللعيبة ديال الهيرو وداك التخربيق. المهم هاي كما تشوفوا هنايا. المهم خلينا نكملو. رود ناضي. yo yo، solo في جزيرة التشاكر، باكر بالجامع لي راي بيراطو في قريب، نقلب الباطو في القاع وجاي مجدوب هز بلاك تموتو في بلاد عاشا مولاي. حفاد علي بن ابي طالب تتشاور ازولاي، قال القمر للقاروره قاقي بالدادوسه، المطرق في راسي كتر من اللحنه سوالف ميدوسه. بوز اي كي اي نازي opération برباروسا، يا عليك يا علي بينياش من لارنج خشخ البوسه. okay، في الكتابة ستيلو ما عنده limite، هزيت عيني شفت في راس الهرم دابا. ناري هادشي. زين زين، نعاودو نعاودو. علي بن تموتو في بلاد عاشا مولاي. ابي طالب تتشاور ازولاي، قال القمر للقاروره قاقي بالدادوسه، المطرق في راسي كتر من اللحنه في سوالف ميدوسه. بوز اي كي اي نازي opération برباروسا، يا عليك يا علي بينياش من لارنج خشخ البوسه. okay، في الكتابة ستيلو ما عنده limite، هزيت عيني شفت في راس الهرم دابا visite، العادل مور ما تاه هنا ما عنده carte visite، هز حمل الشعب فوق ظهري سميني سيزي، ما بغيتش نلوم القدر ولا نلوم جدودي والارض، بلادي جايبه الشوك في البوكي وانا تسنيت الورد، اللي شاد شي كرسي كيمدخ في الغلة طول وعرض، تيد كازينسكي غنصيفط لهم قنبوله في الضرب. حبيت الراب درتو ماشي ميطا، درتو كيما خصو يدار ماشي كي بغاتو ليطا لاركي. ليطا. المهم الدراري ما بقيتش نشرح كل سطر بوحدو، الا انت انا الله كنتمسك، الله كان اول مرة غادي يسمعني. المهم الا وقفت شي حاجة غنقولها، ما كانش انا راه كيقول لهم، قال لي ديب انا راه درت الراب كيما خصو يدير ماشي كيما بغاتو ليطا. هذا المبدا هذا وغنبقى ديما نحارب عليه، هو الجائزة الكبرى هو نكون في الاستوديو، فهمتي، وديك الدوبامين اللي كطلع لي بداك الشيء اللي كندير، ملي ديك الدوبامين الكبيرة كتعوضها الفلوس. شنو هذا interview؟ انا الموسيقى interview واقيلا نسيت اسمه. الحمد لله مازال كنحارب من اجل هذا المبدا هذا وغنبقى ديما نحارب. ملي راه قال لهم واقيلا انه بوز باقي كيحارب من اجل المبدا ديالو، انه يدافع ويدوي على الظواهر اللي كيشوف وكذا. عليه هو الجائزة الكبرى هو نكون في الاستوديو، فهمتي، وديك الدوبامين اللي كطلع لي بداك الشيء اللي كندير، ملي ديك الدوبامين الكبيرة كتعوضها الفلوس، كتقول واه غادي نخدم هاد 6 تراكات ولا هاد 7 تراكات باش نمشي نشد ال montant الفلاني، فهمتي. ولكن الجائزة الكبرى هي اللي كانت المهم هنا في الاخر قال لهم انه فاش كيمشي للاستوديو كيمشي وكيرابي على وديت باش يطلع ليه داك الدوبامين. une fois هو كيربط الفن اولا الموسيقى اللي كيدير بالفلوس، صافي ما كتبقاش عنده ديك المتعة ديال الاخر، وصافي كيولي كيرابي على وديت الفلوس. المهم اخوتي هذا هو كان، هذا هو ال track. ال track ناضي الصراحة واخا قصير شي شوية. المهم ال track يبقى ناضي، وما تنساوش ديروا واحد abonner و like، وسمحوا لي على الصوت الا كان ما بقاتش. ان شاء الله غادي نحاولوا ندبروا على شي ميكروفون وغادي نحسنوا من جوده الصوت. تهلاو.